السلام ورحمة الله وبركاته. قدم نفسك. حمزة جبار محسن من محافظة البصرة. ايش قد عمرك؟ 27. هاي سجلها يمك استاذ يحيى، قدم نفسك. اي ويعرف حق المعرفة. هلا بملا حمزة، هلا. لتعجيل فرج مولانا صاحب العصر والزمان صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن ظلمت ما توصى البشر. الله الله. إن ظلمت ما الله حمزة الله. توصى البشر ظلماي وزحف جتني رقية بليل. ويلي ظلماي ظلمت وما توصى البشر. ظلماي وزحف جتني رقية بليل. زحيف جتني رقية بليل. ظلماي تقل بجربة العباس. يما يا يما يا يما يا الله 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 يا عمي بجربة العباس. ما ظلماي يا عم من العطش نيران بي. يلا ايدك يا عم من العطش نيران بي. دكتور يا استاذ دكتور رجاء الخاطر العباس هات لي بعد مره يعيدها. اي احسنت. وكل والله تقولها نفسي بعد غيره. ابو زكريا انا ما علي تأمر أمر. ولا راح انا انصدم. تطلب لي لا عاده. تاج راسي. ايوه تاج راسي اللي تريده أمر. بدوى العمر. عيدها توكل ملا توكل. يلا حمزه روح. عيدها. لا العباس ورقية بدوى العمر. الولد على سر أبيه بس غير مقامات. تدريب هذا. يا عيني. ظلمت ما توصى البشر. اي ابقى بالاحساس. ايه ظلماي وزحف جتني رقية بليل. الله حسين يا حسين. زحف جتني رقية بليل. ظلماي تقل بجربة العباس. ما ظلماي يا عم من العطش نيران بي. يا يما
يا عم من العطش نيرايا يا نبي صلوا على محمد وآل محمد. منو شاعرها منو شاعرها؟ شاعر رعد الشريخي. احسنت احسنت احسنت. خيمتي نروح العلي الأكبر بخيمتي وادعي لك بالسلام. حتى لو طلعنا من البرنامج وحق فاضل اوقف مكانك اوقف مكانك. عليك رقية لا تتحرك لا تتحرك. عليك رقية لا تتحرك. يا الله يا الله اعوذ بالله يا الله. الله تاج الراس ابو عبد الله. ابو فاضل اشهدني بهذا. ابو فاضل اشهدني بالقبر اشهدني. بعد بالك ابو ذي بعد حمزه. يا الله يا الله. سلام الله عليك خيمتي يا حسين يا حسين. وادعي لك بالسلامة. الله الله. بدمعتي كون تصير ابتسامة. يا حسين ارفع ايدك ايدك كل يشارك. عزاء عزاء. عافيه عافيه. بخيمتي وادعي لك بالسلامة. بدمعتي كون تصير ابتسامة. وين يا وليدي أضم عيونك خاف هاي الناس يحسدونك. وين يا وليدي أضم عيونك خاف هاي الناس يحسدونك. يا علي يا علي بس هذا جوابك. يا علي خيمتي بخيمتي وادعي لك بالسلامة. بدمعتي كون تصير ابتسامة. بخيمتي يلا بخيمتي وادعي لك بالسلامة. بدمعتي كون تصير ابتسامة. وين يا وليدي أضم عيونك خاف هاي الناس يحسدونك. وين يا وليدي أضم عيونك خاف هاي الناس. يا علي يا علي يا علي. يا شمعة نظر عيني يمكن تخلص سنيني لو أقعد واسولف للبشر بس بحالاتك. يا شمعة نظر عيني يمكن تخلص سنيني لو أقعد واسولف للبشر بس بحالاتك. قولها لو أقعد واسولف للبشر بس بحالاتك. انت من الصبيح بسمة والمغرب تجي نسمة. يا غالي وابن غالي ولا ترخص غلاتك. يا غالي وابن غالي ولا ترخص غلاتك. لخادم الحسين محمد الجماسي. يا شمعة نظار عيني يمكن تخلص سنيني لو أقعد واسولف للبشر بس بحالاتك. ويلي
انت من الصبيح بسمة بالمغرب تمور نسمة يا غالي وابن غالي ولا ترخص غلاتك يا غالي وابن غالي ولا ترخص غلاتك. يا شاعر رابطيك لبن مخبوط حنية شربتك لبن مخبوط حنية اسمع حتى تصير روحك كربلائي حتى تصير روحك كربلائي من ضواك الله مزين سماء الهوى أسرني بكبرياء من ضواك الله مزين سماء الهوى أسرني بكبرياء ليش طف الأحزان يخونك خاف هاي الناس يحسدونك صلوا على محمد وآل محمد. جزاك الله خير. ما شاء الله بارك الله بيك. أحسنت وأجدت. أحسنت صلوات على محمد. ما شاء الله. اللهم صل على محمد بسلامته صلوا على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. بارك الله. نسمع من أستاذنا الوندي. ما عندي أي تعليق على حمزة أحسنت. لأنه مثل ما تدري هذا واحد من تلاميذي شسع مجروحة شهادتي بحمزة. صلوات على محمد. الله يبارك صلوا على محمد وآل محمد. بارك الله فيك. انا عندي الله أنا عندي يخليك بس ذخر تعليق واحد. استاذنا الله تامر يسلمك. الوندي يخليك الله ذخر يسلمك. للخدمه هنيئا لك. الحسينيه. هنيئا لك. شمعه حمزة الدراجي يعني أتأمل بمستقبل الرد أو أحد مع أخوان الشباب اللي ما يقلون عنا مقدرة إلى أفضل والنعم هم مستقبل الردة الحسينية إن شاء ما الله. شاء الله هذا أحد ما شاء الله اللي إن شاء الله يكون مستقبل الردة الحسينية إن شاء الله إن شاء الله. بجهوده دخوله وبمثابرته. ماكو عليه غبار. الله يسلمك. نعم التلميذ ونعم الأستاذ. أستاذ. بارك الله بيك. أحسنت. نعم أبو زكريا انتقل إليك. حياكم الله سيدنا، شكرا جزيلا لك. حقيقة بالبدء يعني أنا أتقدم بالشكر الجزيل والثناء الجميل لبرنامج وجيها بالحسين، وللأخ العزيز الدكتور عماد الله يحفظه على رعايته واهتمامه بهذه الطاقات الحسينية وإظهارها بهذه الصورة الجميلة. وإحنا كجمهور حسيني حقيقة نستمتع بهذه الأصوات وبهذه الطاقات. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق الجميع ويجعل هذا العمل إن شاء الله خالص لوجه الحسين إن شاء الله ولوجه الله سبحانه وتعالى ويتقبل من الجميع. بداية أن تسمحوا لي أقف لهذا الرادود الرائع يعني. بارك الله والله. فيك. بارك الله أقف فيك. إجلالا واحتراما. بارك الله فيك. حياك الله حياك صوت الله استاذ. جميل، صوت شجي، صوت كله ترافة بملوحة البصرة وبإحساس مصيبة الحسين عليه السلام. بارك الله. الصوت رائع متمكن. يعني بدأ في الأبوذية، هو عزاء كامل صار في الأبوذية. نعم عزاء كامل، والجميع ما كان في بد أن تنتهي هذه الأبوذية وطلبوا إعادة الأبوذية، ولو يسمح وقت البرنامج كان طلبنا بعد أبوذية ثالثة. والله لأن قدم في هذه الأبوذية صالة وجالة في درجاته الصوتية والتعبيرية ليبين مضامين ذلك النص الجميل
الذي أثر كثيرا في المتلقي وجعل هنا عزاء كامل طبعا في هذا الاستوديو. القصيدة طبعا اختيار الطبقة الصوتية المناسبة اللي كان مرتكز تماما في هذه الطبقة، ومن هذه الطبقة الصوتية تنقل إلى الدرجات الأخرى والطبقات الأخرى بمنتهى الإحساس وبمنتهى السلاسة بدون أي تكلف، مرافقا له ومصاحبا له التصوير والتعبير الدقيق والصادق. ولذلك أنا أهنيه على هذا الأداء، وهو صوت جميل. وإذا عندك شريط كاسيت أنا أول مستمعيك ومعجبك حقيقة يعني. ما شاء الله. الله يوفقك ويسددك، واعتقد هذه لمساتك استاذ ثامر، ما اعتقد عنده فد لمسه يعني وياك هو هيك يعني. لا، من الجانب النظري حمزة من تلاميذي الأسبوعيين يعني. ما شاء الله. يجمعنا مجمع القرآن الكريم في محافظة البصرة. ما شاء الله. هنيئا لك بأستاذك، وهنيئا لأستاذك بك، الله، وهنيئا للجمهور الحسيني بكما. بكما. أحسنتم. الله يحفظكم ويبارك فيكم. نعم دكتورنا العزيز حبيب دكتور قلبي، مخلص. الله يخليك. ملا حمزة يعطيك ألف عافية. القدرات الصوتية والتصرف على المسرح أعطانا نموذج عن الردود اللي نحن بنحكي وبنحلم فيه. بنقول إنه الردود هو مكمل للوحة كاملة من الكلمة، اختيار الكلمة الصحيح واختيار اللحن الصحيح والأداء التمثيلي اللي قدر يسيطر على الساحة بغض النظر عن الإمكانات، حتى لو كان عندنا إمكانيات، الملاحظة على بعض الإمكانيات، ولكن هذا التصرف بالجمهور هذا هو اللي وصل الهدف الحقيقي. يعطيك ألف عافية. أحسنتم. دكتور عماد الزبيدي تفضلوا. احسنت ملا حمزه، طيب الله انفاسك. نقول هذا هو ثامر الوندي الصائغ الله. الماهر. الله، حمزه جوهره، الله. بس هاي الجوهره صقلها ثامر الوندي. واليوم الحلقه الرابعه طلع لنا فتشي. كان طبعا مع العلم كانت اكو حرب قبل لا يصعد حمزه بين استاذ يحيى واستاذ ثامر، قال له راح يجي واحد من البصره، بس هو استاذ ثامر كان ضامه يعني حافظه انه الاستاذ يحيى حتى يقدم له هاي المفاجاه. طبعا احنا نشكر استاذ ثامر على مجهوده المتواصل ويا الشباب ويا الفتيان والأجيال اللي خرجها. والاجيال اللي خرجها يعني حتى لجنه التحكيم اغلبهم كان عملهم مع استاذ ثامر يعني. واكو درس اضافي صار بهاي الحلقه، درس ابونا علي باش كربلاء التواضع اللي سواه وقام قبل قدم المتسابق اللي يجوز مثلا نفس الاماره بالسوء ما تقبل تسوي الله هذا يعلي الشيء. شانك. خدمه الامام الحسين وكوننا وجهاء بالحسين عليه السلام، يعني هذا العمل ما اقدر اوصفه يعني. بس هذا درس الكل شبابنا اللي موجودين حاليا حتى يشوفون الكبار شنو اللي جاي يسوونه من واحد يقدم عطاه، شنو اللي جاي يقدموا له يعني. وحمزه انت تستاهل كل الخير ان شاء الله، ونشوفك بالمراحل القادمه ان شاء الله. سيدنا اذا تسمح لي بملاحظه صغيره من رخصه اساتذتي. احنا حقيقه دائما نتكلم ونأكد على موضوع مهم جدا كان موجود اليوم بالاخ في صوت الاخ حمزه الدراجي، هذا الدمج وهذا التمازج ما بين التصرف والتكنيك العالي الصوتي والنغمي وما بين الحفاظ على الإحساس. يعني هو أدى بمجلس، هو رادود صاحب عزة مع هذه التصرفات، يعني لا ينساق الرادود والمؤدي نحو جانب على حساب جانب آخر. هذا التوافق والانسجام ما بين هاتين الخصيصتين المهمة حقيقة هو هذا اللي نبحث عنه، وما شاء الله اليوم تجسد في أداء الأخ حمزة، ربي يوفقه. أحسنتم. عمي أبو عباس سيدنا تفضلوا. حمزة جاءنا من البصرة يريد أن يقول لنا بأن جهود الكبير ثامر الوندي قد أثمرت. حمزة رادود متكامل، اختياره للحن جميل، وشكري وتقديري واحترامي لزميلي محمد الجماسي على هذه الكلمات الجميلة اللي أبكتنا. رائع جدا. وشكرا لحمزة. طيب يا حمزة لا تنسانا بدعائك. بارك الله بيك، بارك الله بيك. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ما شاء الله. الله الله بارك الله بيك.
هنيئا لك موفق يا ملا دكتور. حمزة، احسنت رحم الله والديك. كنت اتوقع هذا التفاعل يعني الحمد لله صار عباره عن مجلس، يعني مو مسابقه، عباره عن مجلس واديته والحمد لله والشكر. يعني من دخلت للبرنامج ما كان عندي يعني فد ارتباك او فشيء، بالعكس شيء طبيعي جدا، طبيعي. واللجنه ما شاء الله يعني كانوا يشجعون للرادود وينطون فد عزم يعني، والحمد لله والشكر. وهي بركه من الحسين ان شاء الله، واسال من الله ان يوفق الجميع.